ما قعدتوني. هاجرنا وخيري، ايش تردين؟ حتى لو مشاية برجر. الصراحة أنا ما مشتهي برجر، بس شلون احنا ندفع حساب؟ شعلة يمك الحتوني. اوقف، خل افكر. لكي لقيتها. شنو يا حتوني؟ ناوي نمشي نطب جوا وناكل ببلاش ونطلع، وانت لك الصافي. ما امشي حتوني. وين نقعد؟ هناك. جنة باع الهمبرجر، باع شلون حلوة، أتمنى آكلها. هاي أي حتون تجنن. جناوي هسه انتي اسكتي، راح اصيح للكابتن اللي يجيب لنا مثل هاي. كابتن كابتن. تفضل حبيبي، شو تحب ننزل لك؟ حبيبي اريدك تجيب نفس هاي. قصدك برجر؟ حبيبي عندنا دجاج وعندنا لحم، شو تحب انزل لك؟ ذاك اليوم اكلت بذاك المطعم دجاج، تنزل لنا لحم. بس اعصابك حبيبي، من عيوني تدلل. هذه عندنا طلبية طاولة واحد، اثنين برجر لحم. تمام استاذ. كابتن وسام تعال شوف لنا طلبية جهزت. تفضل حبايبي. اقول لك حبيبي، انتوا لا تصيرون مثل باقي المطاعم تاخرون الاكل. لا حبيبي تطمن، هسه دقائق يوصلك الاكل. تحبون انزل لكم شيء مشروب ساخن اي شيء؟ حبيبي هي مال سخونة، هذا ماي بارد وبرد قلبي، هسه يستعجلونا شوي بالاكل. تمام حبيبي، لحظات ويجهز الاكل مالتكم. اطيب لفات الاحلى اثنين. بعد تمون شي حبايب؟ وايد بس عضها من نويا. العفو ايش قلت؟ لا حبيبي سلامتك، بس الجوع ما اعرف احكي من وراه. تمام حبيبي، شو تريدون صحونا. السلام عليكم. وعليكم السلام حبيبي. اهلا وسهلا، تفضل استاذ، شنو تطلب؟ حبيبي فد لفة كباب يرحم والديك. بس العفو استاذ، احنا ما عندنا مشاوي، عندنا وجبات سريعة. حبيبي شنو من عندك؟ صاج لحم عندكم اليوم؟ اي عندنا قلبي. جيب لي صاج لحم حبيبي. تدلل ماشي استاذ. بسم الله. حتون تفوت الكهرباء. اقول الجناوي هي من راح ياكل معدة لو الكهرباء. سوقي بابا سوقي. اي تريد حتوني؟ قابل اغششاني؟ يلا سوقي. يلا يلا حتوني. انا شبعت. ما شاء الله جت الكهرباء. جناوي انا لازم اكمل هاي، تعبت يلا نزلتها لان ما اعرف احكي من الجوع، لازم اكملها. اكلي اكلي. الف الحمد لله والشكر. طبعا هناك جماعة اكلهم ما شاء الله كلش طيب. حطوني عوف الاكل، شوف الحطاء. جناوي هسه لا تضوجيني، خلاكي تعوف الحساب. وج لقيتها. جناوي ظلي هنا لا تتحركين، عندي شغله كملها واجي. يا حبيبتي سعاد، شلونك؟ شخبارك؟ حياتي مشتاق لك كلش هواية وداعتك. بابا بس لحظة لحظة حياتي شوي، انا بخابرك. ايش بيك حبيبي؟ ايش بيك؟ تعال اقعد يمي، تعال. بس باع علي، بس باع علي. ايش بيك؟ شنو قصتك؟ ايش بيك حبيبي؟ بس احكي لي. انت بتشبه ابويا، وابويا ميت. الله يرحمه والف رحمه على روحه. بس لا تبكي، لا تبكي حبيبي، لا تبكي حبيبي ولا تنقهر. واي شيء تحتاج انا اعتبرني ابوك، عمك، خالك، شو تريد انا حاضر. قل لي هسه شنو الرايده من عندي؟ انا حاضر. كل شيء ما اريد، سلامتك، بس انت تشبه ابويا راح ادفع لك الحساب. مو خاف زحمة حبيبي؟ لا رحمه. الحمد لله والشكر. طلع حبيبي انا جدا اشكرك، ما قصرت لان دفعت فلوس الاكل. تمام حبيبي، شنو اللي تريده من عندي هسه؟ راح اوقف يم الكاشير، انت بس ارفع ايدك حتى يعرفك. صار تدل، ارفع ايدي اثنينها مو وحده. روح توكل. تفضل حبيبي. عيون استاذ، هذاك اي ذاك عمو، هو راح يدفع لنا الحساب. تمام حبيبي، الطاولة رقم 1 ورقم 5 صارت سوا. تمام قلبي، كل انت. شكرا عمو. حبيبي كل الهلا. الحمد لله وشكر ربي. والله كنت شايل هم شلون ادفع الحساب وانا بجيبي بس 5000. ها حبيبي امرني. حبيبي هذا ال order مالته. لا حبيبي انت متوهم، انا الحساب مالته وصل وراح من ذيك الساعة. حبيبي الطفل اللي كان يمك اجى هسه لابو الكاشير وانت ما اشرت بيدك قلت الحساب يمك، يعني عزيزي صار حساب طاولتين عليك. شنو؟ 25000؟ يا معود يقول غيرها، انا ما عندي غير 5000. حبيبي 5000 ما 5000، مين قال لك ترفع ايدك وتصير برمكي؟ ادفع الحساب خله اروح. يا سلام يا لطيف، والما عنده يدفع شو تسووا له؟ حبيبي عوف سلام وعوف لطيف، تعال تفضل وياي جوا هسه شوف ما عنده يدفع شلون ندلله دلال وش يسوي له. يا سلام يا لطيف، لو هيك الدلال لو ما يراد. تفضل. اي حبيبي حاضر، بس بلا زحمة عليك، شلون راح تدللوني؟ حبيبي بس امشي ولك الصافي. يلا. يا سلام يا لطيف، والله خوش يعتنون بالزبون. يا سلام يا لطيف، منورين الدنيا اليوم حبايب قلبي. لهنا وانتهى الفيديو، لا تنسون ال like والاشتراك، نريد نصل مليون باقرب وقت. شو تقولوا لهم؟ حطونا like. 25000 like. لا 30000 like. لا 100000. لا الا 30000. لا. يلا حبايب 30. 30.